السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع حلقة النهاردة عن الماوس بتاع الكمبيوتر، ازاي نقدر نعالج المشاكل اللي فيه. انا فكيته عشان نبقى جاهزين. لو بصينا هنا كده هنلاقي هنا الليد ده بيدي إضاءة بتنزل على العدسة دي. العدسة دي بتوجه الضوء إلى الفوتو كابلر ده اللي هو عبارة عن اي سي متعدد الأغراض، من ضمنها إن هو بيحلل الضوء، بياخد الضوء ويحلله ويدي البوزيشن أو الموقع بتاع المؤشر على الشاشة. لو مش شايفين العدسة اهي، هي دي العدسة. بالنسبة بقى للبوردة بتاعة الجهاز، مكونة من الليد ده والفوتو كابلر اللي هو الاي سي اللي احنا اتكلمنا عليه، مكثف كيماوي ومكثف خزفي، ومقاومة او مقاومتين. في كمان عجلة الرول اللي هنا دي، في الكليك اليمين والكليك الشمال، وفي تحت العجلة الدوارة في كليك هنا تحتها. بالنسبة لمشكلة لو العجلة تقيلة شوية في الحركة، يبقى في مشكلة هنا هوت في الجزء ده اللي هو بترتكز عليه العجلة الدوارة وبيديها الحركة بتاعتها بسهولة. فممكن لو شوية بنزين هنا في الجزء اللي بيخش فيه المسمار ده، يعني لو شايفين هو بيخش كده بس من الناحية دي، ممكن شويه بنزين كده ولا حاجه، ما نطلع العجله وننضف الجزء ده، هنركبها ان شاء الله هتبقى كويسه. لو في مشكله ممكن ناخدها من اي ماوس قديم عندنا ونفك الاجزاء دي ونبدا نركب اللي هو الجزء البديل مكانه. بالنسبه للكليك اليمين والكليك الشمال، لو في مشكله فيهم او تقل في الحركه او ما بيستجبش للامر اللي انا بديهوله، ممكن شويه بنزين في الفتحات دي، الفتحات اللي هي الصغيره دي، ونبدا نضغط او نكرر الضغط في المكان لحد ما البنزين يخش جوه يستقر وينظف شويه الاتربه اللي جوه، ويديها الكونتاكت او الاتصال اللي هو المفروض يحصل. لو الماوس بقى فاصل خالص، مفيش اضاءه واصله له من الليد، فطبيعي هو مش هيشتغل. الليد ممكن يتغير بمنتهى البساطه، فانا ممكن افك الليد من هنا بكاوي زي كده برضو، زي ما قلنا هنفك المحور الارتكاز بتاع العجله، برضو من نفس الكلام. هنا هنفك الليد ونركب ليد تاني مكانه، وممكن تركب اي ليد كمان انت، يعني لو اللون الاحمر ما بيريحكش ممكن تركب اي لون تاني، مفيش مشكله. بالنسبه بقى للجزء اللي هو الفوتو كابلر او الاي سي متعدد الاغراض ده، الاي سي ده ممكن لو انت يعني عملت كل الاختبارات اللازمه وقست المكثف، طلعته بره وقست المقاومه، قست المكثف الخزفي، قست المقاومه دي كمان، لقيت ان الحاجات دي كلها تمام وسليمه، يبقى ما فيش حل قدامك غير ان الفوتو كابلر ده فيه مشكله. ممكن تجيب اي سي تاني وتبدا تغير الاي سي. ممكن يكون ماوس مش يعني ما انتش محتاجه او حاجه زي كده. لو الماوس ده ساعات بيبقى الماوس ده مثلا عزيز عليك، او ممكن يبقى الماوس عباره عن ماوس وايرلس ولا حاجه وغالي الثمن، فممكن تبدا تتعامل في انك تغير الاجزاء دي وتبقى ترجع الماوس زي ما كان بالظبط. بالنسبه بقى في حاجه كمان، انا ممكن احول ماوس عادي الى ماوس يو اس بي. ازاي اقدر اعمل الموضوع ده؟ الموضوع ده يا جماعه، يعني انا لو بصينا على البورده كده من ورا، دي المفروض ان هي اطراف التوصيل بتاعه السلك، الاربع اطراف دول. فالاربع اطراف دول المفروض بيبقى في منهم واحد اسود، واحد اخضر، واحد ابيض، واحد احمر. لو انا جبت اليو اس بي بيبقى فيه الاحمر والاسود والاخضر والابيض. الاسود ممكن اركبه مكان الاسود هنا لان هو ده الجراوند. الاحمر ممكن اركبه مكان الاحمر لان ده اللي هو الفي سي سي. واحنا يا جماعه هنا لو بصينا برضو هنلاقي مكتوب على كل حاجه اسمها ايه. يعني هنا الفولت الفولت، وهنا الجراوند، وهنا الدي، وهنا الكلوك او الدي ماينس. دايما الدي ده بيبقى اللون الاخضر، اللي هو الدي بلس ده اللي هو اللون الاخضر، اللي هو بيبقى موجود فين في السلك بتاع اليو اس بي.
هو نفس اللون الاخضر اللي بيبقى هنا على الدي. بالنسبه للسي بيبقى ده اللون الابيض الموجود في سلك اليو اس بي. يعني انا كده اركب الابيض الاخضر، السي مع يعني اللي هو مع الدي ماينس او كلوك الابيض، الاخضر مع الايه مع الدي، الجي اركب الازرق او الاسود، الفي اركب الاحمر لان هو ده الفولتيه اللي داخله لليو اس بي للماوس. واحنا لو في مشكله بقى يعني طبعا معظم ماوسات اليو اس بي بيبقى فيها مشكله مثلا عدم التعرف على يعني انه الحاسب ما بيتعرفش عليه بسهوله او حاجه زي كده، فدي اكيد بتبقى مشكله يعني سلك مقطوع. ممكن ما يبقاش مقطوع من هنا من مكان اللحامات، ممكن يبقى مقطوع من النص او من عند الراس بتاعه الكابل يعني. فدي نشيك كويس قوي على الموضوع ده. انا اعتقد ان يعني ان مفيش مشاكل اكتر من كده. ممكن بقى يعني لو انت عايز مثلا ايه، انت شاكك ان الماوس ممكن يكون سليم او والجهاز ما بيتعرفش عليه او عطل، عايز تعرف يعني هو سليم ولا عطلان، سوفت وير ولا هارد وير ولا حاجه زي كده، ممكن اجيب كابل او تي جي واوصله بالموبايل اللي هو الكابل الصغير اللي بنركب عليه الفلاشه ده، واحط الكابل اليو اس بي بتاع الماوس عليه، وهتشوف المؤشر بتاعه موجود على الجهاز. لو كده يبقى الجهاز سليم هاردوير، والمشكله كلها ان هو عايز يتعرف بس على الكمبيوتر. وهي دي كل المشاكل اللي ممكن نتعرض لها على لو عاوزين نعرف يا جماعه البي اس 2 يعني توصيله ازاي من الداخل يعني. ده البي اس 2 اللي هو بتاع الماوس اللي احنا بنستخدمه على الديسكتوب. فده تكوينه من جوه كالاتي. هنبص كده هنا، هو ده نفس الشكل اللي هنا اهو. هنا طبعا الدليل اللي بيخش بيه الكابل يعني في من ورا من البي اس 2. هنا ده يعني هنلاقي ست بنات، كل بن فيهم لفولتيه معينه او دخل معين. بالنسبه اللي هنا دي، احنا طبعا لازم يكون الجزء ده اللي هو النص دايره اللي هو اصغر من اللي بره ده هو اللي فوق. فهنبص هنا كده هنلاقي ده الدي بلس، ده الجراوند او الارضي الجي، ده الدي ماينس او كلوك، الفي اللي هو ده الفي. فيعني لو انت عايز تحول من يو اس بي لماوس عادي زي كده يعني، برضو يبقى دي برضو ايه النقطه دي معاك مهمه جدا مع الماوس يعني. واعتقد كده الحمد لله انا اكون وفيت ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.